السلام عليكم خوتي وخواتاتي، اللهم صل وبارك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. البنات، البارح نعست في الليل، ما حليتش التليفون، ما حليتش التلفازه، ما والو. اليوم في الصباح مع 5 كنتفاجئ يعني بالواتساب، بالفيسبوك، في الانستغرام، بالخبر الصاعقة اللي نزل. والله العظيم تصدمت البنات بزاف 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 بزاف. موت الصحفي الشهير صلاح الدين الغماري، يعني دخل كل بيت مغربي بالنزاهة ديالو، بالابتسامة ديالو، بحبه للوطن، بحبه للشعب. عرفنا في زمن كورونا انه خايف على الناس وكيوعي بواحد الطريقة اللي هي زوينة بزاف بزاف البنات. إن لله وإنا إليه راجعون. الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. البنات، كنتمنى من الله عز وجل ترحموا عليه، وكنتمنى من الله عز وجل يعني بحال هاد، يعني اش غنقول لكم، رجعوا لله، رجعوا للطريق المستقيم. راه ما كاينه غير الموت، راه ما كاينه غير الموت البنات، راه ما كاينه غير الموت. راه غادي يجي واحد النهار اللي حتى حنا غادي نمشيو من هاد الدنيا بحال هكا، يعني غنكونوا ما حاسين ما ضانين حتى غنمشيو، لان الموت راه ما كتعلم حتى شي واحد البنات. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، انا لله وانا اليه لراجعون، انا لله وانا اليه لراجعون. السبب انا اللي قريت انه قالوا يعني سكتة قلبية. الله يرحمه والله يجعل مثواه الجنة، الله يرحمه الله يرحمه. انا بصراحة تصدمت، والله لا تصدمت.